أهلا وسهلا. أهلين وسهلين، شرفت. أهلين فيك. ديروا بالكم على الخيول، ماشي؟ بشرفي إذا صار لهم شيء لزتكم كلياتكم برا. حاضر آغا. هاي. نعم آغا. جماعة زيدان قربوا يوصلوا، زبطوا لهم هديك الغرفة بسرعة. رح شوف يزن وارجع لك. خلص اللي قلت لك عليه بسرعة، يلا. أمرك آغا. هدول الأدوية بعتهم الدكتور طارق؟ إيه حبيبي، وبس تاخذهم رح تطيب دغري، هيك قال لي الدكتور. بعد هيك لا تمد ايدك. لك حيوانات شو عم تساووا؟ تضرب انت وياه، عم تلعبوا معك؟ فوتوا لجوا، الله لا يكبركم. آغا. شو عم تساوي عندك؟ شو هذا اللي بإيدك؟ ما في شيء. عم تكذب علي كمان؟ هات لشوف شو هذا اللي معك. منين جبت هالأدوية؟ طول بالك علي. دكتور أعطيك إياهم، ما هيك؟ أصلا ما في غيره، ها؟ ما ترد. من شان الله فكر بابنك. ولك أنت كيف بتثق فيه؟ بسيطة، أنا برجي على الحقير. وينه؟ وينه؟ أكيد مخبيه عندك بالبيت، ما؟ اتركه بابا. ها؟ مخبيه عندك بالبيت، ما؟ هلا بتشوف شو بدي أعمل فيه، رح خليه عبرة لكل الناس. طول بالك يا آغا، طول بالك. لؤي، عزة، وينكم؟ تعالوا يا رجال، تعالوا بدكم تروحوا معي، يلا بسرعة، يلا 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 يلا.